في تما هاك. Alors البنات اللي سقسيتوني على le modèle هذا، شفتوا la différence ما بين سيهام la dernière fois لبستها لها، لبست لها 6 7، لبست لها 6 7. سيهام درسها راهي Alors هذا سيام la dernière fois قلت لكم لبست لها 6 7، جاتها شوية ميني، صاي جاتها شوية ميني. ودروك قمر لبست لها 5 6 5 6، جاتها نيشان، جاتها نيشان. Voilà هذا هو le modèle في اللبسه تاعه. Bon ما ديروش على الصنداله parce que normalement ما يجيش مع sandale، يجي normalement مع les jambières ويجي مع baskets ولا يجي مع هذوك الصبابات الشابين هذوك اللي يجوا à carreaux ولا صاي، ولا يجي مع مع ballerines هكاك فيه بابيون ولا عفسه صاي. دوري تشوفي قمر، نشوفوه مرة مرة، شوفوه مرة. Voilà شوفوه مرة. Voilà ها voilà طيب très bien. هادو البنات قلت لكم داروا 6500 صحيح، قلتها لكم، كتبت لكم شحال 6500. قولي الشمس الشمس. شفتوا البنات هذه هي، هذا هو le modèle في اللبسه. هذا il est très très classe، هذا pour école. و même في المشتا، même في المشتا je préfère زعما كيما قمر قلت لكم 5 6 عندكم كي راه جايها، هذا 5 6 وقمر عندها 6 سنوات. يعني même في المشتا ديري تحته col roulé، ديري تحته deux pulls مع les bas ايا و les bottes وفيستا من الفوق manteau ولا صاي. البنات قلت لكم باقي منه اخر القطع في حتى ل 14 سنة، من 5 سنوات الى 14 سنة. 14 سنة يعني كيما بناتنا. شوفوا هذا الحزام تاعه tour de taille تاعه، tour de taille تاعه جاي عريض، يعني 14 يلبسها très très bien. حطي تما، حطي هنايا، روحي منا. صاي نموت على هذا style، هذا style ما شاء الله jamais لا يديمودا. هذا style ancien modèle mais jamais لا يديمودا. شفتوا شحال شباب، شوفوا les détails تاوعه البنات، اكدوا لي على les détails تاوعه. اللبسه تاعه elle est parfaitement faite. صاي شوفوا شوفوا très bien cousu، très très bien. شوفوا مخيط à la perfection، ما فيش défaut ولا même راكم تشوفوا بلي فيه كي النفخة. شوفوا هذوك الكسرات تاوعه تاع la jupe التحتانيه، شوفوا الكسرة تاعه، شوفوا كيفاش مسطرين، كسره حدا كسره. قلعي يدك قامر، voilà كسره حدا كسره. شوفوا شوفوا ركزوا ركزوا على la jupe تاعه، كسره على كسره. لا متخربيش فيه قمر، هودي شوفي فيا، دوري دوري عندي. شوفوا الكسرات نتاوعه البنات، شوفوا عندكم خريدك وخريدك، شوفوا كسره حدا كسره. هذيك اللي عاطيته جمال، هذا راه يبان 6 سنين exactement 6، وهذا 5 6. انا قلت لكم هذه الخطرة بغيت نبدا في les tenues تاع l'école من ودا كي راكي style jamais لا يقدم. هذه هي، هذا هو العفسة. D'accord donc pour la qualité البنات كونكم مهنيين، la qualité elle est super parce que هذه قلت لكم SC Style. كي تشوفوا SC Style عرفوا باللي la qualité top du top تاع les robes de soirée. شوفوا شوفوا ما فيها حتى défaut، بزاف شابه. دوري voilà البنات. Alors هنايا باش تعرفوا باللي فيها ال rouge، ال rouge وراهي الغوج، وري لهم تشوفي الغوج. قلت لكم le prix 6500 وتاع la jupe دوك كي تدخل ان شاء الله نصورها لكم تشوفوها. صاي هاي الغوج تاعه وها ولا ال bleu في زوج شابين. Les deux. هادي 5 6. شوفي لبسيها لها بالخف. صبروا البنات، قعدوا معانا، قعدوا معانا، غادي نلبسوها لها بالخف. شوفوا كيفاش تجي باش تعرفوا واش تخيروا. ها مالا قلت لكم حتى ل 14. هذا مش عارفه شحال، هذه 11 12. شوفوها قداه، شوفوا 11 12 قداه، عريضة تجي شابه تاع la jupe معاها la chemise. Tricot يجي تريكو ماشي classique، tricot classique sport، فهمتيني؟ تريكو ما يجيش غاية كون دير لها تريكو ما يجيش شباب. وهادوك ال rose هادو البنات، هادو ما شاء الله تبارك الرحمن. الحاجة الشابة في هاد les deux modèles انهم يجوا على الرقاقات وعلى اللي جايبين رواحهم. درت لكم فيديو تاع زوج شيرات ما شاء الله بصحتهم، جاو شراو من عندي، داو زوج، وحده رقيقه وحده جايبه روحها. Alors جا على الزوج، parce que علاش هاد الموديل يجي شباب، يجي عريض، ما يبينش l'enfant رقيق، ما يبينها سمين. Donc هاد le modèle extra. علاش pantalon large؟ غادي نولي نجيب لكم غير les pantalons larges. كرهنا من هاد ال slim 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 slim، شوية large ولا كيما هكا يجو baggy. تعرفوا les jeans baggy و les pantalons baggy. Alors ça هذا pantalon baggy سموه، تفكروا هذا pantalon baggy وهذا pantalon large taille haute. Ça y est samouraï، تنجمو تاني تقولها samouraï. Ça y est parce que يجي عريض. هادو داروا 850 mille، 850 البنات، فيهم ثلاث قطع. شوفوا لي la qualité تاعهم البنات باش تعرفوا. شتو هادوك، بالك تعرفوا la marque Bershka. هاد le modèle بعدك خيرته من واحد la chemise تاعي، la chemise تاعي شريتها، tissu تاعها شباب بزاف. Ça y est جاية style veste، ال tissu تاعها يجي مغليظ. ودا حل بينا شويه، مرحبا بك عمري. Ça y est ال tissu تاعها ما يجي لا غليظ لا هذاك الحرش لا والو، يجي حنين وشوية تاع la saison تاع الخريف وتاع روعه. ربي يبارك، الله يسلمك عمري. Ça y est فهمتوا؟ كاين كيما هادو les robes Barbie هادو، شوفوا ال tissu تاع هذا روعه، كي نقول لكم روعه روعه، ما يدير عرق ما والو. شوفوا شباب بزاف، ومعاه la veste. هذا تاع خريف تاني، هذا تاع خريف تاع وقته. Ça y est انا ماذا بيا لو كان لقيت لكم كيما هكا في العيد نشقى في راسي، بصح ان شاء الله العيد الجاي شوفوا باذن الله لا ربي حيانا ان شاء الله غادي نقلشكم، vrai نقلشكم. غادي اللبسه ما كاش اللي يلبس كيفكم في الجزائر، نوعدكم بهذه، نوعدها لكم. ايوا ما كاش هذه تاع ندير publication ونوري لكم شكاين. صح يعني عارفه les clients تاعي شي يبغوا، قد بلاصة راني عارفه شكاين les clients تاعي شي يبغوا. Donc la prochaine fois directement نجيب لكم style ها كيما هادوك ما حطيتهم لكمش، finalement كي جبتهم لكم عجبوكم. Alors بلا ما يولوا copier coller في كاع المحلات، copier coller غير تحطوا موديل كاع copier coller، مكاش كاع اللي عنده goût يدير تقول روحه والو، قليل وين تلقى واحد عنده goût، كاع copier coller copier coller. Alors البنات ها voilà. Bon هذا ال modèle déjà بلحت عليه، ما كاش اللي يجيبه في l'Algérie، حتى تدخلوا تقروا يقروا وليداتكم يفوتوا دوك 6 شهور نطلقوه لهم، sauf لا بغاو يعاودوا يديروه ب tissu واحد اخر وكاع، parce que هذا الانسانة معلمه في الخياطه، يديروه لا بغاو يديروه، بصح ما يديروش كيما هكا. Ça y est les détails تاعه impossible impossible، هاد les détails معلمه في الخياطه. Ça y est voilà. Alors هنايا شوفوا le rouge، هذا ال rouge، ال rouge شباب، بصح انا فلاتشيت على ال bleu مانيش عارفه علاه، راحي في الوسط قمر وبركي ما غير كي الزرنون. راهي لابسه 5 6 باش ديروا حساباتكم، راهي لابسه 5 6. وما تنسوش باللي قمر قليله ماهيش جايبه روحها بزاف. يطول شوية la robe ولا يجيب كسر؟ لا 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 ماشي كسار عمري، ماشي كسار. شوفي اختي نهضروا bien bien، كون تطوال la robe هادي قطها هادي 5 6، لما انا لو كان نبغي نوفي لها ندير لها 6 7، لو كان توفى كبير شوية على هادي غادي تجي باسله، ما نكذبوش على رواحنا. هادي انا j'imagine pas بنتي بلا les bas، هادي لازم لها les bas، les bas ça fait classe مع la robe هكا، parce que علاه ça fait école، يا les bas يا les jambières، وحده من زوج. و bien sûr من تحت ما غاديش تلبسي لها un panty، تلبسي لها un panty. حنا الامهات كاع نبغوا les pantys. Ça y est فهمتوا الشيرات؟ Voilà هذا le modèle كيفاش يجي. Voilà روحي تشوفي تمشي قمر باش نشوفك كيفاش. وين la longueur تاعها. شوفوا la longueur تاعها وين، شوف راكم تشوفوا، شوفوا la longueur تاعها. ما قلتلكش حوسي، قلت لك غير تمشي. روحي منا، ما روحي منا، خلا دار شرك فوتي منا، روحي من هي. ايا ديري la tournée. ça y est، شتي القطة طيحت؟ هي شوفي فيا منا. voilà البنات، هذا هو le modèle en rouge exactement، هذا هو. ça y est، على بالي باللي ما كاش باين لكم في اللبسه، pourtant درت لكم un live وريت لكم سهام لابساته. سهام جاية وافيه عليا على سهام على قمر، mais bon les deux جاوهم غاية ما شاء الله، ربي يحفظهم لي. voilà نديرو تحويسه خفيفة عند فستان الاحلام. les modèles راكم عارفينهم. ال à 22 بقى فيه غير 3 ans 4 في ال marron، حبه 11 في ال rose. ça y est هنايا هادو اخر المقاسات. شنو الواحد اللي راه باقي غير âge واحد؟ شكون في les âges ال 10 كملوا، راكي sûre ال 10 البنات واقيلا كملوا من هذا، راكي sûre في ال rose طلعتيه داته. alors راهم يكملوا هنايا donc 6 وال 14. اكدوا لي على ال 14 parce que على بالي بلي ما راكمش موالفين بيا نجيب لكم 14. ça y est البنات، ما تنسوش تاني les sandales يدخلوا تاني مع les هادوك les chemises وكاع. ça y est هيا البنات، تهلاو بزاف في رواحكم. انا نخليكم ونقول لكم ايه، نهودوا بالخف لل garçon. روحوا تشوفوا نديكم لل garçon. روحي مع اقامه، روحي وري لي ال garçon، روحي وري لي شا عندكم في الاولاد. تعرفي ولا ما تعرفيش ولا غيتحشميني؟ قلت لكم 6500 11 كم مال كم مالها هذه. اي هادو هنايا البنات les garçons، هاي توري لكم قمر فيها الحزامه. هذيك الحزامه وين يديروها؟ ديروها لي حسبتيه شراء، يديروها في السروال. هاو مالكية. قلت لكم 650 جماعة، 650 la robe. هنا les modèles تاع ال garçon راهي توريكم فيهم قمور. هذا تاع ال garçon فيه من 3 سنين حتى ل 14، فيه ال noir وفيه ال marron، فيه ال bleu تاني تاعه. كاين هذا الباج بزاف شباب، هذا اللي لبسه يوسف. شوفوا كي تعقل على اللي لبسه خوه. هذا تاني لبسه، هذا تاع سيمبا. قولي لهم سيمبا، غني لهم الغنية تاع سيمبا. C'est la première fois que je vois un roi avec si peu de poils. البلاصة نيشان حي السلام حبيباتي. هذا سيمبا فيه 4 ألوان. هذا أرماني روعة روعة، كي نقول لكم روعة روعة، أرماني يسموه. voilà فيه ال jaune وفيه الموطال. كاين هذا le modèle classe بزاف، هو ال simple كاع في les modèles تاع سكاي. تحلية لهم. كاين الكنزو، شوفوا كنزو. شوفوا سيمبا. لا هذا النمر واش من سيمبا قمر. فيه ال vert، ال vert كان عندي les اديداس تاعهم في ال vert. شوفوا النمر، واه نمر نيشان. كاين لوي فيتون باقي حبات تاني البنات. شوفوا ال LV راه باقي حبات دبدوب. واه LV هكا نديرو التوصيل bien sûr البنات. هنايا راني دارت لكم هو 1000 دينار، كانوا 850 راهم باقيين. هادو اخر سيريات قلت لكم نجبدهم لكم في la rentrée scolaire، درتهم لكم 750. ça y est هذا الشورت مع تريكو تاعه. هادو la classe تاني، هادو بزاف شابين. وتاني ديت تجارب انه les clients تاوعي ما يبغوش هكاك ال simple بزاف. ما عنديش les clients تاع ال simple. اللي يبغي ال simple يرفع يده. هيا اللي يبغي ال simple يقول لي راني هنا. واه هادو الصبابيط، هادو هما ال vert اللي قلت لكم عليهم في النايك، في ال marron، وكاين هذا في ال bleu. شوفوا هاد la couleur شابه كاع ما نلقوش كيفها. وكاين LV. هذا شريتي واحد، هذا شريت لك واحد، هذا شديت لبنتي الواحد. شوفوا هادو البنات راهم promotion. هذا راه 400، تبعوني، هذا راه 400. علاش راني دايرة promotion؟ parce que كاين des modèles اللي جبنا منهم quantité وقعدوا لنا حبات. هادو الحبات اللي قعدوا لنا ça y est، هادو 4000 دينار تاني. شوفوا 4000 دينار، هادو 4000 دينار. اللي تسقسيني تقول لي كيفاش كيقعدوا لك ولا كيفاش تنقصي من السعر وكاع، نعطيكم غير exemple. هادو تاع 300. شوفوا البنات، في التجاره لازم ديري حساباتك. مثلا نعطيك مثال، انا مثلا كي نجيبو une quantité وتدي فيهم يعني فايده، ربي شي يكتب لك في الفايدة اللي تديها. alors ça y est، بعتي من هكا وبقات لك الفايدة تاعها، تقسمي فايدتك على زوج. ça y est، يعني نص تخسري فيه، ماشي تخسري فيه، ما تديش فيه فايده، والنص تدي فيه فايده. كيما هكا الخدمه. ça y est، كيما هادو راهم 3000 دينار. à profiter البنات، à profiter vraiment. هذا 3000 دينار. هادو déjà غير حبات بقاو، غير 9 10 وال 11 12 وحبه 6 7. ça y est، كاين هادو البنات راهم 6500. هادو نقصت منهم 1000 دينار، 6500. ça y est. هذا سروال. هذا السروال، voilà. شوفوا الشباب، هذا ستار كيدز فيه les stars. كاين هذا ال LV اللي فيه les couleurs. ça y est، راهم باقيين حبات ا 6500. هادو البنات درتهم لكم 4500. ça y est، هاو هذا تروحوا تسقسوا مولاته مثلا، تقول لكم بلي ال gros تاعه 5200، فهمتوني؟ alors انا درتها لكم 4000، 4500. même خاطي زعما نخسر ولا ما نخسرش، mais كي تكون خادم une quantité تقسم فايدتك. ça y est، هاد المبتدئات اللي راهم يسقسوني يقول لي كيفاش وكاع، ما نجمش كل وحده نجاوبها، donc نجاوبكم عامه، وانا ما نحشمش les clients تاعي، les clients تاعي يعرفوني كيفاش داير. voilà، donc هنايا هادو les pulls oversize داروا 280. ها مالا هذا، شوفوا شحال شباب هذا الفيرزاتشي. شوفوا ال tissu تاعه قاري، شوفوا ال tissu تاعه شحال شباب. هذا دار 5500 بيه بالكاسكيطه تاعه. الباربوري راني دارتهم لكم 380، وهادو راهم 350. هادو من الاول جبتهم لكم انا bon prix، بلا ما نزوخ عليكم ولا نقول لكم حاجة ولا. مرحبا بك مدام. هادو راهم 3500. ça y est، هنايا هادو 3500. voilà، ça y est، فهمتوا؟ voilà، هادو راهم 3500 تحاته، والفواقه قلت لكم 3800. بزاف شابين وتاع وقتهم. voilà، même هادو يقعدوا لنا للعيد، ماذا بيا يقعدوا لنا للعيد. دوك نقول لكم علاه يقعدوا لنا للعيد. ارواحي قمر، ارواحي منا. دوك نقول لكم علاه يقعدوا لنا للعيد، نفهمكم علاش. parce que اليد العامله، ارواحي منا، حنا نجيبوهم la Turquie. اليد العاملة في العيد يزيدوا بزاف عليها، parce que يبدو يطمعوا، يقول لك باللي العيد والناس راهي تشري وكاع، الخياطين اللي تما يزيدوا في ال prix. شي صرا يولوا كاع القش غالي. بصح في الصيف كيما هذا، زعما هذا لو كان خدمناه في العيد بالك نبيعها لكم 480 ولا 450، مش 480، 480 حنايا حنا نشروه زعما par exemple قلت لكم. ايا انا نبيعها مثلا 6200 ولا نديرها لكم زعما copie originale، puisque فيه عندكم زعما فيه هادي فيه واه. وكاين هذا. فهمتوني؟ هذا شوفي. روحي منا. كاين هذا. سمحتوا، هذه هي. donc في المشتى في الصيف تنقص اليد العاملة في les prix، يولوا les prix ناقصين par rapport la saison تاع العيد. على ديك تلقوا في الصيف la majorité تاع الناس كي تسلع الناس تبدا غير تبيع. علاش؟ parce que ما يولوش يخدموا بزاف كيما يخدموا في العيد، وحسبي الله ونعم الوكيل فيهم. هذا ما نقوله. المهم عجبتكم la robe تاع قمر؟ هي المقلوب فوق البيت. ارجو مانيش نقرا les commentaires تاعكم. هيا طلعوا. شفتوا la longueur وين واصله؟ قمر خفيفة ولا ثقيله؟ شوية شويه. كيفاش شوية شويه؟ شوية شوية زعما شوية منه شويه. ما فهمناش اختي. لا فهمتي، لا فهمتو فهمونا. جاتك ثقيلة ولا خفيفه؟ فهمينا. راكي غاية فيها، راكي تقدي تنقزي وكاع، ولا جاتك ثقيلة هكا راكي كارهه باش تقلعيها؟ شاب. فهمينا. والله درت شرك وما تعرفيش تفهميه. يا روح ما فهمتيناش، ما فهموش، راهم يسقسوا فيك، قالوا لك زعما ثقيلة ولا خفيفة ولا كيفاش؟ خفيفة. خلاص درت شرك خفيفة. المهم راكم قضبتوا كيفاش. روحوا الشيرات، روحوا راكم قضبتوا les modèles اللي راهم كاينين. ايه وكاينين هادو الحبات توالا تاني، هادو كلاسيك هادو. hop pardon، شوف ها معنا. وهادي في الفيغ، هذا vrai شباب. و les baskets اللي راكم تسقسوني والله غير ال rose كاع داوهم. ال rose واقيلا بقات حبه 36، كاين حبه 36 في ال rose ولا كاع داوهم؟ ال blanc كاين وحده كاع بيضة كيما هكا بيضة، حنبك عطيها لي ايناس قبل ما تروح. شوفوا كاينه الغوج 36 وكاينه البيضة 36 وكحله واحدة اخرى كحلة اللي هي هذه. سلامه هاكا. هيا روحي ايناس اختي روحي. هاي البيضة هذه راهي باقية حبه 36 صاي على حساب تاع 14. صاي شيرات qualité l'image راها عيانه parce que ال connexion حبيبتي. شوفوا دروك راهي غاية، عرفوا واش ديروا؟ ديروا des j'aime، des j'aime و partagez باش لا خاطش علاش كي تكون la connexion مرنكه كاع شغل شوية تاثر على la qualité d'image. شوفوا دروك est-ce que راهي مليحة ولا لا؟ شوفوا راهي مليحة دروك شيرات. راهي مليحة ولا لا؟ قولوا لي. هضروه خلا درت لكم او هضروه ومالكم يا درا. راهي مليحة. رواحي قامه رواحي. شفتوا la robe نيشان ما راهيش عيانه عيانه عيانه. روحي تشوفي نشوف لك la robe. روحي منا، روحي منا تشوفي. هكا راهي عياناو، قولوا لي راهي عياناو. هاو l'image واه هي شوفي هالصورة وريت لكم. عاودوا ال live، غادي نقطع ال live وشوفوا عاودوا شوفوا ايام بعد الشيرات.